سلام البنات، لاباس عليكم؟ اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله. باش يجيكم العسل ديال الشباكيه كيف ما هكا يكون ثقيل، لان السر ديال الشباكيه هو العسل، باش خاصو يكون ثقيل ما يكونش جاري. درتوها البنات جاري ما كيلصقش لكم في الشباكيه، والشباكيه كتنشف ياك. خاصو يكون بهكا يكون ثقيل البنات. والمقادير ديالته بالضبط هو ايطرو لاروب ديال الماء، 750 مليلتر ديال الماء، والقلب ديال السكر اللي فيه 2 كيلو او السنيده اللي فيها 2 كيلو، وتسدوا عليه البنات وديروا حامضه. انا هنا درت الزعفران الحر، ممكن ديروا العواد ديال القرفه باش يجيكم بنين، وتسدوا عليه في طنجره الضغط وتخليوه ساعة. المهم وتقفلوا عليه. من بعد ساعة غتخلوه حتى الغد ليه وتحلوا عليه. لقيتوا القاع ديال الطنجره او ديال الملعقه بحال ما هكا راه نجح لكم، لقيتوه يعني دغيا رجع لكم داك السطر، عرفوا بان راه خفيف، وغترجعوه النار وتخليوه بحال ما كتيبقبق او تيطبخ حتى تحصلوا على القوام اللي ثقيل بحال ما هكا، وبالصحه والراحة.